السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، وخلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. وبعد، يقول الله تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. اللهم اجعلنا منهم، قولوا آمين. مرحبا بكم في الحلقة الثانية من برنامجكم الحافظ الرباني، ومعنا اليوم المتسابق محمود محمد علي، حافظ من حفظة كتاب الله، ما شاء الله عليه، حافظ وهو عنده كم سنة؟ 8. خاتم عندك 8 سنين، وحاليا عندك كم سنة؟ 9. ما شاء الله عليك. ومعنا المتسابق زياد محمود فتحي. إيه الأخبار يا زياد؟ الحمد لله. حافظ أيضا من حفظة كتاب الله. ختمت أنت عندك كم سنة؟ 12 سنة، ما شاء الله عليك. وكما أقول دائما، أنا لست أهلا لهذا التقديم، وإنما فعلت هذا لضيق الوقت وقلة الحيلة. نبدأ بالفقرة الأولى في برنامجنا اليوم، فقرة المزاد. والسؤال يقول: كم تستطيع أن تذكر من الآيات التي ورد فيها كلمة الشمس خلال 30 ثانية؟ كم تستطيع أن تذكر محمود؟ 3. كم؟ 4. 4 آيات. تقدر تزود عن 4؟ والسؤال عند زياد. تايمر. قال تعالى: إذا الشمس كورت. قال تعالى: والشمس وضحاها. قال تعالى: والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال تعالى: الرابعة. أي كلمة فيها الشمس. وللأسف ينتهي الوقت وفرقت معك على إجابة واحدة، وال10 نقاط لمحمود. ننتقل إلى الفقرة الثانية في برنامجنا اليوم، فقرة في أي سورة. السؤال الأول لمحمود: أين ذكر قول الله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم؟ سورة إيه؟ الإسراء. سورة الإسراء، إجابة صحيحة، النقطة الأولى. السؤال الثاني لزياد: وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم؟ سورة القلم. القلم، إجابة صحيحة، والنقطة الأولى. سؤال لمحمود: فهل ترى لهم من باقية؟ سورة الحاقة. إجابة صحيحة، النقطة الثانية. السؤال لزياد: استحوذ عليهم الشيطان؟ سورة المجادلة، إجابة صحيحة، والنقطة الثانية. السؤال الخامس لمحمود: ولا يحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم؟ سورة إيه؟ سورة العنكبوت. سورة العنكبوت، نعم، إجابة صحيحة، والنقطة الثالثة. والسؤال السادس لزياد: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا؟ سورة، السؤال عايز تركيز. 5 4 3 2 العنكبوت. إجابة صحيح في آخر ثانية، إن شاء الله عليك. 3 نقاط زياد، 3 نقاط محمود. ترى المنافسة صعبة. السؤال التالي لمحمود: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين؟ سورة الحج. سورة الحجر، إجابة صحيحة، 4-3. السؤال لزياد: إنما المؤمنون إخوة؟ سورة الحجرات. سورة الحجرات، إجابة صحيحة، 4-4. خذ العفو وأمر بالعرف؟ سورة الأعراف. سورة الأعراف، ما شاء الله عليك. والسؤال العاشر والأخير: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط؟ سؤال متشابه. المائدة. ما شاء الله عليك، سورة المائدة، إجابة صحيحة، 5 نقاط محمود و5 نقاط زياد، ما شاء الله عليكم. ننتقل إلى الفقرة الثالثة، فقرة العد التنازلي. والسؤال يقول: اذكر ما تستطيعان من قوله تعالى: إن الذين كفروا. عايزين موضع إن الذين كفروا، قول موضع واحد. قال تعالى: إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم. نعم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم. قال تعالى: إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا. إجابة صحيحة. إن الذين كفروا بالذكر لما جاء. إجابة خاطئة، ذكرها زياد. الخطأ الأول. زياد.
قال تعالى إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه. إجابة صحيحة. بسم الله الرحمن الرحيم. محمود. قال تعالى إن الذين كفروا 5 4 3 2 1. الخطأ الثاني. زياد. قال تعالى إن الذين كفروا. ترى المواضع كثيرة جدا. 5 4 3 2 1. الخطأ الأول. محمود. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا 5 4 3 إن الذين كفروا كفروا من أهل الكتاب 1. والخطأ الثالث وال10 نقاط لزياد. والنتيجة في نهاية الفقرة 15 محمود و15 زياد. ننتقل إلى الفقرة الرابعة، فقرة الجرس. والسؤال الأول: ما هي السورة التي ذكر بها البعوض؟ سورة سورة الحج. سورة الحج. إجابة خاطئة، والنقطة لزياد. 1 لا شيء. السؤال الثاني: أين ذكر عقاب امرأة أبو لهب؟ ذكر في أنهي سورة؟ لزياد. سورة المسد. سورة المسد. إجابة صحيحة. 2 لا شيء. السؤال الثالث: حكم ميم قلوبهم في قوله تعالى في قلوبهم مرض. في قلوبهم مرض. إدغام مثلين صغير. إدغام مثلين صغير. ما شاء الله عليك. 2 1. السؤال الرابع محتاج تركيز، فما انصحش حد يدوس على الجرس بسرعة. اذكر الجزء الذي ورد فيه سجدتان. يعني في أي جزء؟ 14. 14. إجابة خاطئة، والنقطة لمحمود. 2 2. السؤال الخامس: من القائل، والسؤال عايز تركيز، من القائل والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت؟ محمود. مين القائل؟ عيسى. عيسى عليه السلام. إجابة صحيحة. 3 نقاط محمود، 2 زياد. السؤال السادس: أطول سورة في القرآن؟ البقرة. البقرة. إجابة صحيحة. السؤال السابع: أين نزلت سورة القمر؟ مكية أم مدنية؟ مكية. مكية. إجابة صحيحة. 4 4. السؤال التاسع: ما هي أول آيات نزلت في القرآن؟ زياد. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أيوة نعم، أول 5 آيات من سورة العلق. إجابة صحيحة. 5 4. السؤال العاشر والأخير: ما هي السورة التي تساوي سورة الكوثر من حيث عدد الآيات؟ العصر. العصر. إجابة صحيحة، والنتيجة 5 إجابات صحيحة محمود، 5 إجابات صحيحة زياد. والنتيجة في نهاية فقرة الجرس 20 محمود و20 زياد. ننتقل إلى الفقرة الخامسة والأخيرة في هذه الحلقة، والتي سوف تحدد الفائز، فقرة تحت الضغط. نبدأ بالمتسابق الأول محمود. مستعد؟ إن شاء الله. الأسئلة عايزة تركيز. تايمر. سورة النصر مدنية؟ نعم. ذكر سيدنا زكريا في سورة آل عمران؟ نعم. السورة التي ذكر فيها العدس سورة آل عمران؟ خطأ. أقصر سورة في القرآن الكريم الإخلاص؟ نعم. خطأ. أقصر آية في القرآن في سورة الرحمن؟ صح. عدد أجزاء القرآن 30 جزء؟ صح. سورة فصلت بها سجدة؟ غلط. سورة القتال هي محمد؟ صح. نزل القرآن في المدينة لمدة 10 سنوات؟ خطأ. ذكر الله يوسف في سورة يوسف فقط؟ وللأسف ينتهي الوقت. ينضم إلينا المتسابق الثاني. مستعد زياد؟ إن شاء الله. إن شاء الله. تايمر. سورة النصر مدنية؟ صح. ذكر سيدنا زكريا في سورة آل عمران؟ صح. السورة التي ذكر فيها العدس سورة آل عمران؟ غلط. أقصر سورة في القرآن الكريم الإخلاص؟ غلط. أقصر آية في القرآن في سورة الرحمن؟ غلط. عدد أجزاء القرآن 30 جزء؟ صح. سورة فصلت بها سجدة؟ صح. سورة القتال هي محمد؟ صح. نزل القرآن في المدينة لمدة 10 سنوات؟
غلط. ذكر الله يوسف في سورة يوسف فقط؟ غلط. وينتهي الوقت وتنتهي الأسئلة بالضبط. ونتيجة فقرة تحت الضغط 6 محمود ما شاء الله عليك، و9 زياد. حقيقة هذه الحلقة من أمتع الحلقات التي صورناها. وننبه إلى شيء مهم، أن محمود هو أصغر متسابق معنا في هذا البرنامج، ما شاء الله عليك، أداء مشرف حقيقة وممتاز، ونتمنى لك التوفيق في باقي الحلقات القادمة. والنتيجة في نهاية الحلقة 30 زياد و20 محمود، والفائز في هذه الحلقة زياد. مبارك يا زياد، ومبارك أيضا يا محمود، فلا يوجد في القرآن خاسر. في نهاية الحلقة سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نلقاكم على خير في الحلقات القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم. إن سئمنا لا نبالي، فلنسير